لعيب كويس واثبت كفاءه في كاس الامم الافريقيه للشباب في الجزائر، ولاعيب عنده طموح ولاعيب امكانياته حتى الفنيه كويسه جدا، وحتى امكانياته الشخصيه يمكن شفته بتكلم مره في حوار عنده ثقه في نفسه كبيره جدا، فاتمنى له التوفيق. فرقه سيفيليا فرقه من الفرق الكبيره في الدوري الاسباني، وهو عنده الامكانيات والمقومات. اتمنى له بالنسبه لاحمد التوفيق يا رب باذن الله في مشواره. انا قريت برضو عن محمود كهربا انه ممكن مانشستر يونايتد او نادي غرناطه في اسبانيا، هناك اقاويل ده في سايت طبعا مش مصدر اوروبي. مانشستر يونايتد او غرناطه بيراقبوا محمود كهربا. يا رب اتمنى له التوفيق. ويعني وكلموا الكابتن او المهندس محمد بدر في هذا الموضوع بالنسبه لمحمود كهربا، قال لك مفيش حاجه رسميه جت، لكن كله يعني كلام وكلاء اذا كان في مانشستر يا او رب اتمنى له التوفيق. محمود برضه من اللعيبه الكويسين جدا، يعني منتخب الشباب فيه بعض العناصر او مجموعه كبيره جدا ممكن تحترف في الخارج، يكون عندها امكانيات كويسه جدا ويبقوا نفس النهج بتاع محمد النندي وحجاز ومحمد صلاح. احنا بدانا نشوف لعيبه صغيرين في السن في الوقت الحالي على الاقل عندهم عقليه الاحتراف عقليه الالتزام، اتمنى ان يكون فيهم مجموعه من اللعيبه اللي ظهرت مع الكابتن ربيع ياسين. بس انا بقول لهم يعني برضه حتى الانتظار نسبيا او قليلا الى ان تاتي بطوله كاس العالم، هناك الرقعه بتكون اكتر، المساحه بتبقى اكتر، المشاهده اكتر جدا، وكلاء اللاعبين هناك بيبقوا متواجدين بشكل كبير جدا، النظره مختلفه بالنسبه انت بتلعب على محفل عالمي، فبتمنى لهم التوفيق اذا كان في احتراف دلوقتي او حتى في شهر 6 القادم باذن الله. ويجب على رؤساء الانديه والانديه لا تغالي في سعر هؤلاء اللاعبين. يعني دي مشكله بقى لها 15 20 سنه مش هتنتهي. دي عقليه مصريه مش عقليه احترافيه. العقليه المصريه ان ممكن يقول لك انا نادي الزمالك او نادي الاهلي او نادي الاسماعيلي او نادي انبي، عندي لعيب مفكر ان اللعيب ده كل انديه اوروبا تتهافت عليه، مجرد ان هو سلعه لعبت في كاس افريقيا فقط لا غير، ادى عالي جدا. اذا لم يوافق النادي في التعاقد مع هذا اللاعب، هناك مليون لاعب اخر موجودين في امريكا الجنوبيه في افريقيا كلها، فاحنا اللي خسرانين، ليس النادي اللي خسران، مش النادي اللي خسران. فالمفروض يكون فيه فكر احترافي، عقل احترافي في التعامل مع بعض اللاعبين او من التعامل مع رؤساء الانديه، لان هناك رؤساء انديه فرق الشخصي كانوا متواجدين قتلوا حلم كبير جدا للاعبين صغار السن كانوا من ممكن يكون متواجدين في الساحه الاوروبيه في الوقت الحالي، وده في رايي عقليه روتينيه بيروقراطيه موجوده بالنسبه لكل رؤساء الانديه اللي عندهم التعنت او ان هم يمسكوا في اللاعب دون اعطائه الفرصه، وهم مفكرين طبعا ان مثلا محمود عبد المنعم كهرب اذا ما راحش مانشستر يونايتد هيقع وهيقعد يجي كل يوم اثنين وثلاثه بالنسبه لنادي ام بيتحايل عليه ماشي محمود عبد المنعم كهرب. مانشستر يونايتد بيتابع كهربا زي ما بيتابع 30 لعيب تاني، 30 لعيب دول محطوطين كلهم على الميزان، والله ما جاش كهربا في غيره. صحيح. فاحنا اللي خسرانين مش هم. اكيد. تقرير عن احتراف لاعبي منتخب الشباب، نشاهد هذا التقرير ونعود مره اخرى، ابقوا معنا.